بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله هناخد ال adding و subtracting rational numbers math أولى إعدادي. إزاي تعمل adding، إزاي تعمل subtracting ل two rational numbers. كمان هنتعرف على ال properties أو خواص الخاصة بال adding operation. درس مهم جدا ومعانا مجموعة من ال exercises المهمة جدا على الدرس. First properties of addition. الأول إحنا هناخد ال properties الخاصة بعملية ال addition ودي درسناها قبل كده السنة اللي فاتت. أول property هي ال closure property. نفس ال properties اللي احنا درسناها هنكررها بس هيكون عندي rational numbers. احنا درسنا نفس ال properties بس كانت على يا مستر ال integers. هنكمل وناخدها على ال rational numbers. أول property اسمها ال closure property، بمعنى إنك أنت لو عندك A B two rational numbers وجيت يا مستر عملت لهم adding A plus B is equal to C، هتلاقي السي الآخر يا مستر is a rational number. For example احنا درسنا قبل كده 1 half plus 1 third is equal to 5 over 6، وهنعرف ازاي نعملهم adding بسهولة. هتلاقي ان ال 5 over 6 ده is a rational number، يعني is an element of Q اللي هي the set of rational numbers. تاني property عندي اللي هي ال commutative property، يعني لو بدلت مكان العددين هتلاقي ان السم ثابت. يعني لو قلت 1 half plus 1 third is equal to 5 over 6، لو بدلتهم لو قلت هنا ال 1 third الأول وبعدين جبت ال 1 half is equal to the same it will be 5 over 6، يبقى بنستنتج من هنا إن ال 1 third plus 1 half is equal to 1 half plus 1 third. دي بنسميها ال commutative property. Next the associative property، وال associative property مهمة جدا بتدخل في المسائل. لو عندك 3 numbers A B and C ودول كانوا rational numbers، لو جينا عملنا adding لل A وال B مع بعض وبعدين أخدنا الناتج جمعنا عليه مستر ال C، هتلاقيها نفسها لو أنت أخدت ال B وال C مع بعض وبعدين عملت adding لل A. For example 1 half 1 third and 1 over 6، أنا هاخد ال 1 half وال 1 third مع بعض، يبقى هنحطهم between two brackets وبعدين plus 1 over 6. طبعا احنا لسه قايلين من شوية إن ال 1 half plus 1 third is equal to 5 over 6، يبقى أنا عندي 5 over 6 plus 1 over 6 is equal to we have the same denominator which is 6. هتقول لنفسك 5 plus 1 is equal to 6. 6 over 6 is equal to Mr. 1. طيب تعال نبدل كده او نسيب ال1 half لوحده ونبتدي نعمل جروبنج يا مستر لل1 third مع ال1 over 6 ونشوف الناتج هيطلع ايه. هقول له كده 1 half plus 1 over 3 plus 1 over 6 is equal to، هنسيب ال1 half لوحده plus مستر 1 over 3 plus 1 over 6. هنعمل regrouping لل1 third وال1 sixth. خد بالك هنا هتضطر تعمل يا مستر keep the same denominator multiplying by 2، هيبقى ادانا لك هنا 2 over 6 plus 1 over 6 اللي هو 3 over 6، و 3 over 6 in the simplest form is equal to 1 half. يبقى معنى كده يا مستر 3 over 6 plus 3 over 6 is equal to 6 over 6 is equal to مستر 1، يبقى اداني نفس الناتج. هتستنتج على طول ان 1 half plus 1 third plus 1 over 6 is equal to 1 half plus 1 over 3 plus 1 over 6 together، يعني بتقدر تعمل regrouping. بس يفضل دايما تعمل regrouping للفريندلي نمبرز اللي احنا هنتعرف عليها ان شاء الله في الاكسرسايز بعد شويه. البروبرتي اللي بعد كده اللي هي الاديتيف ايدنتيتي واحنا درسناها قبل كده. the additive identity element is طبعا 0. لو انت جيت خدت الزيرو plus any number it will be the same number، يعني انا بقدر اقول ان ال a plus 0 is equal to a. For example مستر 3 over 4 plus 0 is equal to 3 over 4، يعني 3 over 4 ما اتغيرتش. في جملتين مهمين جدا بتتسأل فيهم في complete. Number 1 بيقول لي the additive identity element is، طبعا كلنا عارفين is equal to 0. Next number 2 if 4 over 7 plus x is equal to 4 over 7، على طول بنستنتج ان ال 4 over 7 ما اتغيرتش. It doesn't change. So we can deduce that x is equal to the additive identity element اللي هو equals برضه 0. الجملتين مهمين وبتسأل فيهم في الاختبار دايما. Next property اللي هي ال additive inverse، وبيسألك على الانفيرس بالنسبة يا مستر لراشنال نمبر. طبعا احنا عارفين ان ال A والنيجاتيف A الاتنين two opposite، يعني two additive inverse. دايما بنحب نشرحها في خلال جدول. هيديك الراشنال نمبر ويطلب منك الانفيرس. بالنسبه للراشنال نمبر لو كان عندي 5، كل اللي عليك بس انك هتغير يا مستر الساين بالنسبه للراشنال نمبر، يعني ال 5 its additive inverse is equal to negative 5
ال1 its additive inverse is equal to -1. -7 its additive inverse it will be 7. ليه؟ لأن هو نيجاتيف هتحولها وتبقى بوزيتيف. بالنسبة للزيرو مهم جدا تعرف its additive inverse is itself، يعني هو نفسه ما بيتغيرش equals 0. 4 over 7 مستر its additive inverse is equal to -4 over 7. -5 over 8 هو نيجاتيف هتخليه بوزيتيف so its additive inverse is equal to مستر 5 over 8. أول اكسرسايز عندي بيقول لي complete. number 1 بيقول لي the additive identity element in Q is، طبعا لسه قايلينها من شوية، is 0. number 2 the additive inverse of 3 over 7. 3 over 7 هنا بوزيتيف، كل اللي عليك انك هتغيره هتخليه نيجاتيف يبقى نيجاتيف 3 over 7. the additive inverse of negative 4 over 9 هو نيجاتيف يبقى هتقول له 4 over 9 هتغيره. next number 4 مهمة جدا، negative 6 over negative 11. لو هتكتب النمبر ده in the simplest form هيبقى 6 over 11 يعني هيبقى بوزيتيف، لان احنا درسنا قبل كده ان negative over negative is equal to positive. is additive inverse of the number، يعني انت هتكتب له الاديتيف inverse. طب الاديتيف inverse 6 over 11 ايه؟ هو negative 6 over 11. وممكن تكتب النيجاتيف ساين دي قصاد الفراكشن لاين برضو صح، مفيش مشكلة. نمبر 5 بيقول لي the additive inverse of 2 over 3 raised to the power 0. احنا درسنا من grade 6 ان اي نمبر يا مستر raised to the power 0 its value is equal to 1، يعني كأنه بيقول لك the additive inverse of 1 is مستر negative 1. number 6 the additive inverse of negative 2 over 7 raised to the power 0. برضو حتى لو كان النمبر ده نيجاتيف و raised to the power 0 او الباور عندك 0 برضو its value is equal to 1. هو بيسأل على الاديتيف inverse يبقى الاديتيف inverse is equal to negative 1. number 7 بيقول لي the additive inverse of the absolute value of negative 4 over 5. طبعا قلنا اي نمبر يا مستر بيتحط بين two vertical lines بنسميها absolute value or modulus، معنى كده ان هو عايز الفاليو اللي هي بتبقى positive، يعني هيطلع لك ب 4 over 5. هتسأل نفسك الاديتيف inverse لل 4 over 5 just مستر change the sign of the fraction or the sign of the rational number، يعني هيبقى negative 4 over 5 هي. نمبر 8 the additive inverse of 0، لسه قايلينها من شويه، النمبر الوحيد اللي الاديتيف inverse is itself هو نفسه مين يا مستر؟ هو 0. فالاسئله دي مهمه جدا لانها بتتكرر كتير في الاختبارات. next exercise choose the correct answer. اسئله choose من الاسئله المهمه جدا. بيقول لي 3 over 4 plus 50%. كلنا عارفين ان ال 50% يا مستر is written as 1/2، يعني دي صورة البرسنت بالنسبة ل 1/2. كأنك انت هتقول له 3 over 4 مستر plus 1/2. ال 1/2 ممكن اكتبها 2 over 4 keep the same denominator، يبقى اصبح الدينومينيتور بتاعي واحد اللي هو ال 4. 3 plus 2 is equal to 5، يبقى الانسر عندك هتكون 5 مستر over 4، يبقى الانسر هتكون عندك C. نمبر 2 مهمة جدا، انا لما اقول لك subtracting مستر 1 over 5 from 6 over 5، خد بالك ال 6 over 5 هتيجي الاول، اللي بعد كلمة from بنسميه minuend، الكلمة مش مهمة قوي بس انت عارفها، اللي بعد كلمة from بيجي الاول، يبقى دي معناها 6 over 5 مستر minus 1 over 5. كل اللي عليك keep the same denominator which is 5، وهتقول له 6 minus 1 مستر is equal to 5. 5 over 5 in the simplest form is equal to 1، يبقى الانسر عندك هتكون A. نمبر 3 بيقول لي subtracting برضو نفس الفكرة 1/3 from negative 4 over 3، يبقى انت هتقول له negative 4 over 3 minus مستر 1 over 3. خد بالك هنا هتحط النيجاتيف ساين زي ما هي وتجمع الاثنين دول، يبقى negative 4 plus negative 1 مستر is equal to negative 5، يبقى negative 5 over 3. مهمة جدا، يبقى الانسر عندك هتكون C. نمبر 4 subtracting 1 over 7 from 0، يبقى انا هبتدي بالزيرو واقول له minus 1 over 7. دي اصلها يا مستر 0 plus negative 1 over 7. مهمة جدا، يبقى equals negative 1 over 7. اخدناها برضو السنة اللي فاتت بس كنا بناخدها على الانتجرز، يبقى الانسر عندك هتكون C. نمبر 5 بيقول لي subtracting negative 3 over 2 from 0، نفس الحكاية برضو، يبقى هنا هتغير الإشارة، هبدأ بالزيرو أقول له minus negative 3 over 2. النيجاتيف هيدخل على النيجاتيف يبقى هيخليه بوزيتيف، يبقى دي معناها 0 بلس الاديتيف انفيرس مستر للسبتراهند، ده بنسميه سبتراهند على فكرة هقول لك بعد شوية، هيبقى 3 over 2، يبقى الناتج عندي هيكون 3 over 2. وساعات بعض الناس تقول لك ايه نيجاتيف داخل على النيجاتيف يخليه بوزيتيف، يبقى الانسر عندك هتكون 3 over 2، يبقى الانسر عندك هتكون B.
next number 6. الجملة عندي يا مستر subtraction sentence بيقول لي what number minus 1/2 is equal to negative 1. عشان تجيب اللي ناقص هنا just add negative 1 to مستر 1/2. طب انت عرفتها ازاي؟ ممكن تعملها equation، وممكن كمان تظبط امورك وتعملها بمثال بسيط. انا لو قلت لك مستر 5 minus 2 equals 3 وكتبتها لك what number minus 2 equals 3، هتقول لي just add 3 plus 2 equals 5، يبقى الميسنج نمبر 5. يبقى هنا just add negative 1 plus 1/2، يبقى هتقول له negative 1 plus 1/2 يا مستر. كل الحكايه انك هتجيب الديفرنس between 1 and 1/2 هيديك 1/2، بس ما تنساش ان هو هيبقى بالنيجاتيف ساين. يبقى الناتج هنا مستر equals negative 1/2. يبقى negative 1/2 minus 1/2 is equal to negative 1. يبقى الانسر عندك هتكون C. Number 7. 3 over 5 plus what equals 0. أي نمبر يا مستر plus its additive inverse is equal to 0. يعني الناقص هنا هو الاديتيف inverse ل 3 over 5. الاديتيف inverse كل اللي عليك انك هتغير بس الساين، يبقى هتكتبها negative 3 over 5 هو الميسنج نمبر. يبقى الانسر عندي هتكون B. Next exercise بيقول لي use the properties in Q, find out the result of each of the following in the simplest form. يعني بيقول لك استخدم البروبرتيز اللي انت درستها علشان تطلع الريزلت الخاصة بأي expression. 1 over 4 plus 1/2 plus 3 over 4. أسهل يا مستر property هنستخدمها هنا هي الأسوشيتيف property، أو هتستخدم commutative والأسوشيتيف مع بعض. طب إزاي؟ كل اللي عليك انك هتجيب ال 3 over 4 مكان ال 1/2 وال 1/2 مكان ال 3 over 4 وتعمل associative، يعني هتجمع ال 1 over 4 مع 3 over 4. طب اشمعنى الكلام ده؟ طبعا الاكسبريشن اصلا بيجي mental math. طب اشمعنى الكلام ده؟ علشان عندي 3 over 4 1 over 4 have the same denominator. يعني اللي انت هتكتبه كالاتي، هتقول له كده 1 over 4 plus 3 over 4 together between two bracket وبعدين plus 1/2. كلنا عارفين 1 over 4 plus 3 over 4 دي 4 over 4، اقدر اكتبها 1 يا مستر. 1 plus 1/2 mentally is equal to 1 and 1/2، وبكده انت جبت الفاليو بتاعت الاكسبريشن واستخدمت الاسوشيتيف بروبرتي وكمان الكوميوتيتيف بروبرتي. 2 over 7 plus 3 over 7 plus 5 over 7 plus 1 over 4. خد بالك انت هتاخد 2 over 7 و 5 over 7 together، وهتاخد 1 over 4 و 3 over 4 together. طب ليه 2 friendly numbers؟ طب ليه اكتر توضيح؟ هتلاقي ان 2 over 7 و 3 وال 5 over 7 عندي have the same denominator، يعني انا هقدر اقول له equals 2 over 7 plus 5 over 7، وبعدين هبتدي اخد 3 over 4 وال 1 over 4 مع بعض. 3 over 4 plus 1 over 4. انت كده استخدمت ايه؟ استخدمت الاسوشيتيف بروبرتي او استخدمت الاسوشيتيف والكوميوتيتيف بروبرتي، برضو مفيش مشكله. 2 over 7 plus 5 over 7 دي ب 7 over 7. 7 over 7 ممكن تكتبها بتفصيل بلس برضو 4 over 4 نفس الحكايه. 7 over 7 is equal to 1. 4 over 4 is equal to 1. 1 plus 1 is equal to Mr. 2. يبقى انت هنا استخدمت او استغليت البروبرتيز الخاصة بالاديشن بروبرتي علشان تسهل عليك ازاي تعمل adding يا مستر لset of fractions. Next exercise, find the result of each of the following in the simplest form. ازاي تعمل adding، ازاي تعمل subtracting، زي ما درسنا في ابتدائي بالظبط، مفيش تغيير. If the two fractions have the same denominator، كل اللي عليك انك تكتب the same denominator which is 7 وبعدين تعمل adding للnumerators. 3 plus 2 is equal to 5، يبقى انا اكتبها 5 over 7، يبقى الناتج هنا 5 يا مستر over 7. بالنسبة لنمبر 2 برضو نفس الحكاية دي subtract. عشان تعمل subtract هتحاول تخلص او تعدل الجمله دي subtraction تخليها addition. طب ازاي؟ هنكتب الاولاني زي ما هو the first number، وده بيسموه يا مستر المينيوند negative 3 over 5، وبعدين تكتب plus وتسأل نفسك التاني بيسموه subtrahend. 9 over 5 هتجيب يا مصر الاديتيف انفيرس بتاعه. الاديتيف انفيرس 9 over 5 هو النيجاتيف 9 over 5، يبقى كأنك بتعمل adding لنيجاتيف 3 over 5 والنيجاتيف 9 over 5. هما الاثنين two negative numbers، يبقى السم هيكون نيجاتيف. keep the same denominator which is 5 and negative 3 plus negative 9 is equal to negative 12. يبقى هتكتبها نيجاتيف 12 over 5، يبقى الديفرنس عندي هيكون نيجاتيف 12 over 5.
نمبر 3 نفس الحكاية، بس نمبر 3 ممكن تجيبها مجرد النظر، لأن ده بوزيتيف وده نيجاتيف وده greater than ده، مفيش مشكلة خالص. يبقى 7 minus 3 is equal to 4. 4 مستر over 8، بس لازم خد بالك تحطها in the simplest form is equal to 1 half، يبقى الأنسر is equal to 1 half. 5 over 6 plus negative 4 over 6، واحد بوزيتيف وواحد نيجاتيف بنعمل لهم adding. keep the same denominator mister which is 6، وبعدين هتقول لنفسك 5 plus negative 4 is equal to 1، خدناها قبل كده، يبقى الانسر عندك هتكون 1 over 6. نيجاتيف 2 over 9 plus 2 over 9، طبعا دي بمجرد النظر، احنا لسه قايلين من شويه ان any rational number plus its additive inverse is equal to 0، يعني الناتج هنا هيكون عندك 0 in the simplest form من غير ما تعمل اي حاجه خالص. دي الابسولوت فاليو لنيجاتيف 4 over 9، دي يا مستر ب 4 over 9، كانك هتقول له مستر keep the same denominator which is 9، 5 plus 4 is equal to 9، 9 over 9 in the simplest form is equal to 1، يبقى الانسر ممكن تطلع لك 1 بمجرد برضو النظر. Next exercise find the result of each of the following in the simplest form. هنا هيعدل لي الأسئلة شوية، يعني هتلاقي two denominators مش زي بعض، يبقى أنت هتحاول keep the same denominator، أو في طريقة تانية الناس بتستخدمها اللي هي الكروس برودكتس. لو ما عرفتش إنك تخلي denominators زي بعض or keep the same denominator by using the LCD of the two fractions، هتحاول انك انت يا مستر تشتغل بالكروس برودكتس، وهيقابلني دلوقتي هشرحه لك، بس هنا متاح ليا ان انا استخدم الكروس برودكتس، هتلاقيها اسهل. طبعا الجمله اللي عندنا adding، ازاي اخلي ال 510 multiplying by 2، يبقى الفراكشن الاولاني هيبقى multiplying by 2 وهكتب ال 2 fractions تاني، يبقى نيجاتيف 3 over 10 بلس مستر، خد بالك ان ده هيبقى نيجاتيف 4 over 10. خلاص keep the same denominator and ask yourself negative 3 plus negative 4 is equal to negative 7، يبقى الانسر عندك هتكون negative 7 over 10. next 1 over 4 plus 25 over 8، هنا متاح لي اخليه ال 4 8، طب ازاي؟ just multiplying by 2. So we get 2 over 8 plus Mr. 25 over 8. Ask yourself, keep the same denominator which is 8. 2 plus 25 is equal to Mr. 27. ممكن تعدلها شوية تحطها as a mixed number. 27 over 8 means 27 divided by 8. لو انت حاولت تعمل 27 divided by 8 is equal to Mr. 3. 3 times 8 is equal to 24. الريميندر عندك هيكون 3 over 8، يبقى الانسر in the simplest form is equal to 3 مستر and 3 over 8 as a mixed number. مستر negative 2 over 5 minus 3 over 15، هنا الجملة مكتوبة عندي يا مستر negative أو minus subtraction، يبقى أنت هتحاول تعدلها الأول تخليها addition، وممكن بعض الناس بيستغنوا عن الخطوة دي ويشتغل عادي مفيش مشكلة. يعني أنا هعمل هنا keep the same denominator الأول، ال 5 عشان تبقى 15 just multiply the first fraction by 3. So we get negative 6 مستر over 15، دي minus 3 over 5 هعملها plus مستر negative 3 over 15، نفس الحكاية، بس دي بقت adding مستر the sum of two negative numbers is a negative number، يعني انت هتقول لنفسك negative 6 plus negative 3 is equal to negative 9 and keep the same denominator which is 15، يبقى هتعملها negative 9 over 15. خد بالك انك لازم تعمل لها simplify. You must put the rational number in the simplest form. ما تنساش الرول دي. 9 and 15 are divisible by 3. هتعمل divided by 3 هيبقى هيديك negative 3 over 5، يبقى الانسر in the simplest form negative 3 over 5. 1 over 5 minus 2 over 3، هتقول لي we can مستر keep the same denominator، هنخلي الدينومينيتور 15، بس في الحالة دي هتضطر انك هتمسك الفراكشن الاولاني تتعامل معاه والفراكشن التاني برضو نفس الوضع، لكن في طريقة اسهل اللي هي الكروس برودكتس. كل اللي عليك انك هتمسك يا مستر multiply the two denominators، هتقول له 5 times 3 is equal to 15، وبعدين تعمل cross products. 1 times 3 is equal to 3 minus 5 times 2 is equal to 10. لو معمولة adding هتعمل adding، لو minus هتكتب minus، يبقى 3 minus 10 is equal to مستر negative 7. negative 7 over 15، وخد بالك ان negative 7 over 15 in the simplest form. برضو اللي بعدها زيها
دي subtraction عادي جدا. مستر multiply the two denominators 5 times 7 is equal to 35. وكتير مننا بيحب الطريقة دي لأنها بتخلصك على طول وبتطلع لك، بس هنا لو استخدمتها كملاحظة بسيطة ممكن ما تطلعلكش يا مستر ال result in the simplest form، بتضطر تعمل simplest form، لكن هنا هتطلعه لي في simplest form برضه. يبقى أقول له 7 times 5 is equal to 35. 3 times 5 is equal to Mr. What is equal to 15 minus، خد بالك بقى 7 times negative 2، انا خليت النيجاتيف فوق دايما. 7 times negative 2 negative 14، يبقى خد بالك دي هتبقى مستر minus negative 14. خد بالك بقى دي هتبقى 15 plus 14. طب ليه نيجاتيف داخل على نيجاتيف هيخليه بوزيتيف، او ممكن تحولها تخليها addition وبعدين تتعامل معاها برضو بالكروس برودكتس. equals مستر 15 plus 14 over 35. 15 plus 14 is equal to 29، يبقى 29 over 35، يبقى الانسر عندك هتكون 29 over 35 in the simplest form. دي ممكن تعمل keep the same denominator، هتكون اسهل معاك. هنا 10 وهنا 100، يبقى multiply the first fraction by 10، يبقى هتبقى 190 over 100 مستر بلس نيجاتيف 39 اوفر برضو 100. خد بالك ال 100 دي مش هتتغير، وهتضطر تعمل ادنج ل 190 بلس نيجاتيف 39. طبعا الناتج هنا هيطلع بوزيتيف يا مستر، هتجيب الديفرنس هتقول له 10 ماينس 9. خد بالك باي رينيمينج 10 ماينس 9 از ايكوال تو 1، او ممكن تستخدم الكالكوليتر هتسهل عليك. ال 9 دي هتبقى 8، 8 ماينس 3 is equal to مستر 5، وال1 bring down 1، so we get 151 over 100. 151 over 100، وفي الحالة دي انت جبتها في السمبلست فورم. لو استخدمت بقى الكروس برودكتس هيبقى عندك الدينومينيتور 1000، ودي من عيوب الطريقة، وهتضطر بعد كده تعمل سمبليفاي، يعني هتخلي عندك انت بتتعامل مع لارج نمبرز، ممكن تلاقي عندك مشكله لما تيجي تعمل سمبليفاي. بس للامانه الكالكوليتر لو انت كتبت عليها اي fraction او اي rational number وكتبت equals بتكتبها لك على طول in the simplest form. Next exercise, find the result of each of the following in the simplest form. كتير مننا ما بيعرفوش يتعاملوا مع الصور دي. الصور دي يا مستر سواء كان عندك ميكسد نمبر او كان عندك ديسمال مع فراكشن، بعض الناس بتتلخبط فيها مع انها سهله جدا. اول جمله بتيجي بمجرد النظر، طب ليه؟ علشان عندنا have the same denominator، يبقى ما فيهاش اي مشكله. just مستر add the two whole part، الهول بارت هنا 2 وهنا 2، 2 plus 2 equals 4. طيب 2 over 7 plus 3 over 7 is equal to 5 over 7، يبقى انت هتكتبها مباشرة 4 and 5 over 7، مفيهاش اي مشاكل. next مستر 9 and 1/5 minus 7 and 3/5، دي فيها مشكلة. طب ليه؟ لأن انت عندك الفراكشن 1 over 5 is less than 3 over 5، فلازم تعمل حاجة اسمها rename the mixed number or rename the first. طيب ازاي نعمل renaming للفيرست نمبر؟ كل اللي عليك عشان تعمل renaming هتاخد 1 من ال 9 هيبقى 8. ال 1 ده يا مستر هيبقى 5 over 5. طب اشمعنى 5 over 5؟ عشان الدينومينيتور عندي هنا equals 5. 5 over 5 plus 1 over 5 is equal to 6 over 5. يبقى انا عملت الرينيمينج للاولانيه كتبتها 8 and 6 over 5. خد بالك its value is equal to مستر 9 and 1 over 5 عشان ما تتلخبطش minus 7 and 3/5. كده تقدر تعمل subtraction وانت مطمن. طب ليه؟ هتلاقي عندك الفراكشن ده is greater than ده، مفيش مشكلة. يبقى 8 minus 7 is equal to مستر 1. 6 over 5 minus 3 over 5 is equal to 3 over 5. يبقى 1 and 3/5 ده بنسميه الريميندر او الديفرنس. بعض الناس بتلعب بطريقه تانية، ازاي؟ بيحول الميكسد نمبرز يا مستر لامبروبر فراكشن بعد كده يعمل سبتراكشن، برضو صح مفيش مشكله. 1 over 4 plus 2 and 3 over 8، كل اللي عليك انك هتتعامل مع ال 1 quarter. we have مستر to keep the same denominator just multiply the first fraction by 2. يبقى ال 1 quarter ده هكتبه مستر 2 over 8 plus 2 and 3 over 8. طبعا الهول بارت هينزل زي ما هو اللي هو 2. 2 over 8 plus 3 over 8 is equal to 5 over 8. يبقى انا هكتبها كده 2 and 5 over 8 وبالراحه عشان ما تتلخبطش. next 6 and 2/3.
minus 3 and 1 over 6. دي ما فيهاش مشكلة لأن أنا عندي 2 thirds is greater than 1 over 6. طب أنا حددت كده إزاي؟ ممكن تحدد، إحنا أخدنا في موضوع ال comparing fractions أو ال comparing between two rational numbers، ممكن تستخدم ال cross products عشان تعمل comparing. هتلاقي إن الفراكشن الأولاني is greater than التاني، يبقى ما عندكش مشكلة. كل اللي عليك بس keep the same denominator، هتخلي ال two denominators زي بعض. How can you change 3 to be 6 multiplying by 2؟ يبقى الميكسد نمبر الأولاني هيبقى 6 and multiplying by 2 we get 4 over 6 minus 3 and 1 over 6. You can subtract now. 6 minus 3 is equal to 3. 4 over 6 minus 1 over 6 is equal to Mr. 3 over 6. خد بالك من حاجة مهمة، إن الفراكشن 3 over 6 is not in the simplest form. We can write it as 3 and 1 half. مهمة جدا. So the simplest form is 3 and 1 half. Negative 2 and 1 half minus 12 and 1 over 16. خد بالك إن هما الاتنين نيجاتيف. هما الاتنين نيجاتيف، يبقى هتحط النيجاتيف ساين وهتعمل لهم adding يا مستر. ما فيهاش اي مشاكل. يبقى دي هتعملها ازاي؟ هتقول له كده، او لو انت ما انتش فاهمها هتعملها كده نيجاتيف 2 and 1 half بلس، انا قلتها كذا مره، ده اسمه subtrahend. الكلمه مش مهمه عندي، ممكن تسميه second number. هتسال نفسك مستر what's the additive inverse of 12 and 1 over 6؟ هتلاقيها نيجاتيف 12 and 1 over 6. تضطر تفتح براكت، يبقى نيجاتيف 12 and 1 over 16، سوري مش 6. يبقى equals دي adding وهما الاثنين نيجاتيف، يبقى خد بالك هتحط النيجاتيف ساين وانت مغمض وتعمل adding للاثنين. 2 plus 12 is equal to 14. خد بالك بقى keep the same denominator، هتضطر تضرب الفراكشن ده في 8، يبقى هتبقى 8 over 16. 1 over 16 is equal to 9 over 16. يبقى equals in the simplest form negative 14 and 9 over 16. You can check your answer by using calculator. يعني ممكن تتأكد من إجابتك باستخدام برضو الكالكوليتر، مفيش مشكلة. Number 6 2 and 3 over 8 plus 1 over 4. طبعا سهلة جدا. Just keep the same denominator multiplying by 2. يبقى أصبح عندي 2 مستر and 3 over 8 plus 2 over 8. 2 هتنزل زي ما هي، 3 over 8 plus 2 over 8 is equal to 5 over 8. هتلاحظ إن هي متكررة. Number 6 هي نفسها number 3. Number 7 2 over 5 or 2/5 plus مستر 0.2. قدامك طريقين. الطريقة الأسهل إنك تحولها لديسمال وتعمل لها adding، يعني 2 over 5 دي كلنا عارفينها، لو عملت multiplying by 2 أخدناها في أول حصة، تبقى 4 over 10. أقدر أكتبها 0.4 وبعض الناس حافظاها على طول بلس 0.2، يبقى هتطلع لي ب 0.6 وتسيبها زي ما هي كده. بعض الناس بيحب يصعب الموضوع شوية، هيكتب لك ال 0.2 دي مستر as 1/5، يعني هيكتبها 2 over 5 plus هي أصلا 2 over 10 in the simplest form is equal to 1/5. So we get 1 over 5. So we get 3 over 5. طبعا كلنا عارفين ان 3 over 5 هي نفسها 0.6، بس انا كتبتها في الاول 0.6، يبقى هي انا هشتغل بالديسمال فورم اسهل لي. دايما تروح لطريق السهل. 50% plus 1 over 4. 50% دي معناها مستر 1 half، كلنا حافظين، plus 1 over 4. ال 1 half مستر ب 2/4 plus 1 over 4. So we get Mr. 3/4 or 3/4. So we get 3 over 4 in the simplest form. عايز تحاول دي تخليها 25%، برضو سهل. 25 plus 50 هتديك 75%، برضو صح، برضو مفيش مشكلة. دي requiring decimal احنا اخدناها قبل كده، هتضطر تستخدم الكالكوليتر. 0 لو انت مش حافظ الحاجات المشهورة. 0.33 فوقها نقطة معناها ان هي متكررة، بنسميها requiring decimal. تكتبها 0.3 وهتملى الشاشة 3 لحد ما معاك وتضغط equals هتديك 1/3. يبقى اصبحت 2 over 3 minus 1/3 is equal to مستر 1/3. يبقى الانسر هتكون عندك 1/3. next exercise اهم exercise عندي، اللي هو يديك الفاليو بالنسبه للاكس والواي والزي، ويديك اكسبريشن ويقول لك هات الفاليو بالنسبه للاكسبريشن ان ذا simplest form. السؤال ده مهم جدا ولا يخلو منه اي اختبار، والسؤال ده بتلاقيه دايما في الاكسرسايزز في اخر الاسئله، فخد بالك ان السؤال ده اخر سؤال ومهم جدا وبيجي في الاختبار. نمبر 1 بيقول لي y plus z. كل الحكايه انك تعمل substitute. الy مستر plus z. الy is equal to 2/3، يبقى انت هتعمل 2/3
plus z plus 1 over 6. Keep the same denominator, just multiply the first fraction mister by what? by 2. كلنا عارفين، يبقى أنا هعمل هنا multiplying by 2. يبقى الفراكشن ده هيتغير، هيبقى 4 over 6 plus مستر 1 over 6. 4 over 6 plus 1 over 6 is equal to 5 over 6، وانت كده جبتها في السمبلست فورم، يبقى الانسر equals 5 over 6. بالنسبة يا مستر للاكسبريشن التالي، الاكسبريشن التالي بيستخدم فيه يا مستر الاسوشيتيف بروبرتي، يعني هو عامل لك الاكس minus y وبعدين minus z. كل اللي عليك انك هتعمل سبستيتيوت الاكس ب 2 thirds minus مستر y يبقى minus 1 half، دول هتعملهم لوحدهم، وبعدين subtract z 1 over 6. طيب هنا هتعمل ايه؟ هنا علشان تسهل الموضوع على نفسك هتستخدم الكروس برودكتس، اسهل لك. 3 times 2 is equal to 6، وهتقول لي نفسك كده يا مستر، معلش نغير بس كده، وهتقول لي نفسك 3 times 2 is equal to 6. بعد كده 2 times 2 is equal to 4 minus 3 times 1 is equal to 3، يبقى هيديني 1 over 6 minus مستر 1 over 6 زي ما هي، يبقى 1 over 6 minus 1 over 6، يبقى خد بالك انك any number minus itself is equal to 0. يبقى الانسر بالنسبه للاكسبريشن الاولاني 5 or 6، بالنسبه للاكسبريشن الثاني is equal to 0. وهتلاقي بالنسبه للكتاب في مجموعه من الاكسرسايزز زي دي برضو في اخر الاكسرسايز. بكده يبقى احنا انتهينا من الادنج والسبتراكشن rational numbers. نلتقي على خير ان شاء الله في المالتبلاينج والديفيجن. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع اصحابك، سبسكرايب في القناه.